ده محور ارتكاز المنظومة الحرفية اللي هيقام عليها الأحرف اللي هتشكل أسماء الله الحسنى ويخلق ما لا تعلمون، لأنه هو من أسمى هذين الزوجين الروح والملائكة عندما يقول لهم انطلقوا إلى ظل ذي 3 شعب حتى مطلع الفجر. هذا الفجر بيشكل لنا 60 سنة فوق 70 نرى مشرق لا مغرب له، وجعل لنا هذه الدنيا له مقياس بمقياس مثلث نواة الذرة تعبر به ومن خلاله. هنا دخلنا الألف وجدنا 7 المثاني، بنيان مرصوص طباق حتى نسبح بحمده. هنا عندما نجد 7 المثاني يدينا 14 وما أدراك بقانون الأرقام، وعندما نذكره مرة أخرى إن كان لنا عمر ولا نريد العمر لأنه لأهل المورثين، ولكن يرث بتقوى الله لأنها في زواج جاء مع مراعاة وضع الديمومة، ولكن يبقى العمل القائم على مثلث علم صدقة ولد. يرث هذين الزوجين العلم والصدقة، يرى أباه ذو علم وصاحب صدقة وجعله الله عليهم أمين، لأنه سيكون صالح يصلح في الأرض ولن يكون من المفسدين، لأنه المسدس لا يضل ولا يضل. تكامل فوجد في الألف 7 و7 ادانا رقم 7 في المثال حتى نعي 7 أيام مع 7 دور لفات، أي الحقيقة اللي بيحبوا أهل الديانات حتى يعود البزنس والتراحم والبزنس من خلال العلم، ونعلم ما بعضنا البعض. اليهودي يعلم المسلم صراحة، مصداقية، تصافق قلوب، والمسيح يعطي للزوجين والمسلم يعطي للزوجين واليهودي يعطي للزوجين لأنهم أهل دين. اللي بيغفل عنه ده المفروض ده يوريهوله، ما يختصش نفسه ولا لك جعلنا من عباده المختار، اختارنا احنا عشان احنا حلوين ودول لا لا، ده بنيان مرصوص. علمنا كده. ادانا رقم 7 و7 اللي تشكل القرآن ده علشان هنقرأ تواريخ وأسماء و99 اسم. أخبرهم يا آدم بخيبتك الثقيلة الآن القائمة على الموقعة. تقوى الله. ترى النور لا تطمع فيها بشيء. الحكم حمل تقيل وصعب، يعني إذا الإنسان على نفسه مسؤول وغير قادر على هذه المسؤولية إلى أن يعي إن هو غير قادر على حمل الأمانة الروح والنفس. إلى أن تعود الروح وتسكن النفس المنزلة ويمر هذا الديناصور الكوني في شكل بني آدم مضغوط، في شكل ديسكة مضغوطة ماشي يعمل كده وما يعرفش نفسه فوق ايه. حادثة كونية، حادث كوني. رقم 7 ده الأناه في الأرض.
يبقى هنا عندما نتذكر رقم 70 ليه أعلى رقم؟ لأنها بتشكل لنا المقياس 70 ذراع، ودرجات رديئة رفيعة ودرجات عالية رفيعة، ونحن بين هذا القسطاس ونعمل يا لهذا يا لذاك. والموضوع نور لابد أن نعرض من خلال، ولا عروج إلا من خلال بالفلاح. مع العلم إني ما مسكتش فاس، ولكن أنا ابن فلاح، أنا اللي جيت أزرع، ولكن الزرع لا يقتص من خلال الزرع، ولكن يقتص العلم والصدقة يعني حاجات ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. يبقى عرفنا رقم 7 في الأحرف. إلى أن أنبئهم يا آدم بقى السبعة المثانى ولا يعود حفظهم، اللي مشكلين من زوجين رتق زائد ذرة، أدت إلى انشطار كوني عظيم عجيب ما نحتملوش. ما ده نفخ، بس ده نفخ في الكون، لكن الصور اللي هيبقى داخل الكون احتباس حراري عجيب قائم على تقوى الله، يعني مبين، مثلث مبين ومحسوس وباقي قائم على ذكرنا للآخرين، ويضحك علينا الأولين اللي سبقونا بهذا الإيمان المسمى بمثلث. فعندما نتدبر المثلث نجد الحرف وجدنا فيه رقم 7 المثل اللي هيشكل منهم آدم، اللي من غيره القرآن الكريم ما ينزلش، لأن مين اللي هيعيد؟ الحمير نبتت المثلث شجرة الشيطان اللي منها فيها يا ليتني كنت ترابا، ونحن منها بمقياس مثلث نواة الذرة حتى نستغفر لا لأنه أخطأ، إحنا نستغفر للكل لعل يتقبل منا رب العرش العظيم، للكل للجميع، لأننا بنيان 3 ديانات. يبقى وجدنا في الواحد 7 إلى أن نتخلق ونبقى قرآن نقرأ بقى اللي احنا بنقوله ده. أخبرهم يا آدم بقانون علم ينتفع به الناس، صدقة جارية ولد صالح، قانون المثلث. القائم على ثلاث وثلاث ليه ما بناخدش كمان دول بالمره مع علشان لكن هنا في مثلث 1 2 3 يديك ال9. تدبر دي ليه ما خدتش دول وتكمل الدائره المغلقه ال5 اللي هي الماء النار الهواء التراب الحديد والمناسك والفروض مثلا، ولكن هنا اداك فصل علشان تعي ما نقول الآن في هذه العشر المباركة العلم. رقم 1 عندما خلقنا الله رأينا الوحي بقانون نظرة كفاية، بقانون تأتون فرادى ووفود بعد الحشر، لأننا كلنا كنا لابسين وبعد الحشر انشق. مين يقدر يركب البراق؟
بهذه السرعة في 3 خطوات يكون في بيت المقدس. وليه سماه بيت؟ وليه بكة؟ بكة بداية شكلت لنا نواة. بيت أي ضيافة المثلث، لا حكر لأحد، لا لمسلم ولا مسيحي ولا يهودي، لأنه بيت مضياف. بيت المقدس يشكل تلاقي المثلث في حالة حجيج قائم على 3 ديانات. هنا عرفنا الرقم، ادانا الواحد. عرفنا الواحد من خلال الرقم الله، والالف هو الصراط اللي هينشئ منه هذه المعركة الكونية اللي بتشكل لنا مثلث نواة الكون، وهي بالنسبة له مثلث نواة ذرة. وجميع العلماء يروا هذا الكلام بمقياس الذرة الذري والنووي. مع الله يعني ما ينفعش يكون معايا بشر به شر، لابد أن أكون مع الله لوحدي. زي ما جينا فرادى هنقابله فرادى، حتى وإن كانت وفود ولكن فردا فردا، قادر على كل شيء واعطانا المقياس والمقدار والكيفية. يبقى ده رقم واحد. عرفنا إن الله الواحد الأحد فرد صمد. وعندما خلقناكم أول مرة خلقناكم فيها صفة الجنة القائم على هو الله سبحانه وتعالى، فرد صمد، أحد أحد. سبحانه وتعالى. رقم واحد هو الله. رقم 2 يدينا الرحمن الرحيم اللي هيحملهم الأب والأم للجنين للممارس اللي يبقى عنده، لأنه مثلث بنيان مرصوص، مسلم يهودي مسيحي، بنيان مرصوص، مثلث قائم بذاته يتعنصر ويتشعب وإلى ما شاء الله. يبقى رقم واحد هو الله. 2 أول الأزواج وكنتم أزواجا 3. 3 تكامل المثلث. 4 التورث لأننا 3 وهو أولنا ورابعنا. 3 زوجين الرق زائد ذرة النار اللي تكون منها هذا المثلث العظيم، ونحن فيه بمقياس مثلث نواة ذرة وفي دار الفناء حتى نعي دار البقاء. عاش
عاش اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب. عاش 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 اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب. عاش اللي قال يا مظلوم ما فيش